محتاج شيء؟ هذا سعره ب 30,000. هذا طائر الحداء يسموه. هاي سعره 200. تعال. هذا فنجي الزوج ب10. هاي واحد ب40. على كده قدور. اكو كثير كثير. اي كثير. 40 40. الزوج 135. هذا الزوج على 15. 18 حبيبي. هذا الزوج ب 30. يسموه غندور تكا. الزوج ب 45. انا قد لك يا الزوج 45. لازم. هاي 12 ب5. هذا 82 نقول. مو يعني هذا قرار مو صار ما عندك يوم. هذا سعره ب 50. ايه خايف. هذا سعره ب 300. هاي حلو والله. 300. هذا سعره 150. هذا نعام 175 واحد. رايد وين؟ راح تنهزم. تطلع. هاي البيت حتى يلعب وياي. اي ما يحب ان يطلع يعني يركض يعني. هذا ب 20,000. هذا 250 كنفش. هذا قد سعره؟ 150. هذا 150. فرنسي؟ استر فرنسي. استر فرنسي. هاي يستخدموها كل شيء كينان مال تفتيش شغلات، وهاي شغلات صغيرة، وهاي سيارات. ايه هاي سعرها 200. هذاك قد سعره؟ هاي روتولا سعرها 300. هذاك 250. هاي 200. يا ما بالله. ها؟ قطاعات؟ طيب؟ لا كل شيء. تعال. بس كلش حنينه تلعب وتقرب لك تقرب. ست. اي طلبتها ما فيها، طلبتها قليله. ست. ست. اثنين. لا لا. هاي واحد ب20,000 بلابل. هذين الزوج 25. سعرها ب300. هاي هاسكيات على 250. غير خبله جمال، الله مطين جمال. هذا ما يقبل. هاي الزوج 250 براتير يسمونه. هاي سعره 8000. هذا ب10، 10,000. هاي احواض مال السمك. هاي ب13، وذاك ب17. هاي سمك 8 ب5. هاي الواحد على 50,000. سعره ب40. هذا باشا. ليش؟ 30,000 هذا. هذا وز سعره ب35 الزوج. هاي الوحدة على 13,000 دجاج. هو يشبهها. اي بس هاي تبيعها هو بعد ب 2000 هذا ب 2000 دينار. لا بعد صغير 10 انت تشوف وين كنا 11 ضم 10 ضم جنبه. خليني اجيب لك هذا هاي نسيا وذاك فحل. هاي نسيا وهذا فحل. هاي وحده ب $100. هاي نسيا وهذا فحل. يعني بيا مجال لو مو هو انا موقع لك 40 اذا تاخذ من الثنين. لا تاخذ اثنين هن ينحسب 200,000 مو $200. هذا اذا اثنيناتين 200,000 واذا على وحده $100. indoor تركي. هاي مهم تركيا. هاي على 80 امريكي. امريكي هذا. هذا امريكي. هذا نفسه؟ ايه. بس هذا شيء خايف قاعد من خوف. اذا تقعد ترى عقبك. هذا الفحل ب 75. هاي 13 كيلو. هاي الفحل 13 كيلو. وهذا النساية على 65 60 ألف. القبج 35. هذا تاكل واحد ب 30 سيفس.